السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، مرحبا بكم عند عادل أوتو قنيطرة قدام جامع عذر. معكم خوكم عادل كما العادة. مرحبا. هذا رونج روفر 2020، هذه ضربة 30,000، وهذه ضربة 150,000 2019، هذه 2019 هذه 2020، ولكن راه الفرق بيناتهم مخيف في الثمن. هذه 32، هذه 41 ونص، هذه ضربة 30,000 بيبي فيلار المليح، الاخرى 32. غدا ان شاء الله نصورهم بنهار، لان كما كتعرفوا الاخوان هذه راه ايام كنصور على الضرورة مع التكرفيس هذا في الكراج ما كنساليوش. BM série 5 ها هي الاخوان، بيبي فيلار ضربه 30,000، هذه ضربه 150,000. اللي بغى شي وحده فيهم مرحبا. 32 41 ونص. كوسانات كحلين cuir بحال هادي، كوسانات كحلين cuir. اللي بغى شي وحده مرحبا. 2019 2020 مرحبا.